ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نولد وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع رب اجعلني مقيما الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي ربنا اغفر لي ولوالدي رب اجعلني مقيما الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم
بسم الله الرحمن الرحيم.
فصل لربك وانحر إن
بنفسه ده تضرب صلي.